ذكرى لها نفس الشريعة تجزع وأسى له عين الهداية تدمع ذكرى لها نفس الشريعة تجزع وأسى له عين الهداية تدمع رزء له الإسلام رزء له الإسلام ضج وحادث من وقعه قلب الهدى يتفجع يا ليلة القدر اذهبي مفجوعة يا ليلة القدر اذهبي مفجوعة فلقد قضى فيك الإمام الأنزع أدر ابن ملجم حين سل حسامه إيش سويت بينا يا عدو الرحمن بن ملجم أدر ابن ملجم حين سل حسامه للفتك بالإيمان ماذا يصنع أردى به التوحيد في ملكوته فالعرش مما قد جنى يتفجع سيد يا علي يا علي قد كنت ما بين الأنام وديعة قد كنت ما بين الأنام وديعة رجع آيات وأي وديعة لا ترجع وأي وديعة لا ترجع سيدي ولادتك في بطن الكعبة اجيت للدنيا في بطن الكعبة شلون ودعت الدنيا مولاي لاقى الإله وذكره بلسانه ومضى إليه ساجدا يتضرع ونعاه للملأ المقدس صارخا جبريل قد مات الإمام الأورع وتهدم ف
في الأرض أركان الهدى فكيانه من بعده متضعضع محل الأبو بالعيد لا جمع أولاده محل الأبو بالعيد لو جمع أولاده يلبسهم الزين على جاري العادة يرفرف عليهم بالهنا طير السعادة السعادة يطيب القلب وتصير عيشتهم هنية وانت يا زينب قالت واحنا أبونا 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 قبل عيد بتسعة أيام واحنا أبونا قبل عيد بتسعة أيام أيام سافر وخلانا وصرنا بعد هيتام كل احنا ايتامك يا علي واحنا ابونا قبل عيد بتسعة ايام سافر وخلانا وصرنا بعد هيتام والحزن بالكوفة وصار العيد بالشام صار العيد بالشام أبو حسين أبو حسين أبو حسين ما تمم صيامه اي والله لف العيد واولاده يتامه بجت زينب ولطمت الهامه الله وياك يا حلو الجهامه بويا عزنا راح عزنا راح من راحت ايامه أويلي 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 شبح للموت عينه وعدل رجليه ولاده وبناته داره وعليه عليه صاح وداعت الله أيه ومدد يديه أوقظت روح العزيزة وغمض العين.